وغنحرك واحد شوية. غنجيب الرز من بعد ما غسلته بطبيعة الحال وغنضيفو ونحركو باش يمتزجوا ليا مزيان ويتخلطوا ليا مزيان. صافي. هنا من بعد ما حركت الرز ديالي مزيان غنزيد قياس 2 زلايف ديال الماء. المقدار اللي درتو ديال الرز كديروا ال double ديالو ديال الماء. القضية معروفة عند كل شيء تبارك الله. انا درت هنا الماء طايب البنات باش دغيا يسهل عليا دغيا يطيب ليا المقبلة ديالي. صافي كنحركها واحد شوية وكنخليها حتى.